رجعنا لكم يا جماعة بحلقة جديدة من قصص المتابعين المحرجة. انتم اكيد شفتم الفيديو اللي قبل، الصراحة قصصكم كان مرة رهيبة، فقلت لكم انكم تكتبوا لي في الديسكورد، والان موعد الحلقة الثانية راح نشوف فيها القصص وكيف يعني ايش اللي صار لكم. مرة متحمس لهذه الحلقة، بس قبلها اعلان بسيط وانا متأكد راح يفيد كثير. مقطع اليوم برعاية بنك التنمية الاجتماعية. اذا انت من النوع اللي تجمع فلوسك وتحطها في الحصالة عشان يوم تشتري مثلا بلاي ستيشن 5 ولا تبغى لك بي سي، بس تتفاجأ ثاني يوم انك ما تلقاها ولا تصرفها، اذا انت كذا الحل عندي عن طريق برنامج زود الأجيال الادخاري، وهو باختصار يسوي لك حساب بنكي حقيقي في توكن، ومناسب مرة للي أعمارهم من 6 ل 18 سنة، وأحسن شيء إنه يكون تحت إشراف ومتابعة الوالدين. كل اللي عليك إنك تروح لماما ولا بابا وتقول لهم يسجلونك من تطبيق بنك الرياض ويختارون توكن، وبعدها تكملون خطوات التسجيل كاملة على موقع بنك التنمية الاجتماعية. بعدها أنت تحمل تطبيق توكن في جوالك وقول جي جي للحصالة، لأنه معك حصالة في جيبك والكترونيه، بدل ما ذيك تدخل كل شيء بعدين تكسرها بيض. فراح احط لكم كل التفاصيل والروابط وطريقه التسجيل في الوصف، شيكوا عليها وامسكوا فلوسكم ادخروا. اوكي اسمع، انا قلت لابوي اني بسجل في برنامج زود اجيال. طيب وش اسوي لك؟ يعني ما عاد بستخدم حصالتي، اذا تبيها خذها. وين تحطين فلوس الادخار حقتك؟ في الايباد او جوال ماما، حملوا التطبيق معنا. ننتظركم. يلا يا جماعة، قبل 5 أيام تقريبا رحت الديرة. مرة يوم كان في عزيمة حلو، كنت أصب لهم قهوة، وبالنهاية طاحت القهوة وبالنهاية طاحت القهوة على الأرض واتزحلقت. واو، وكان في قهوة على ثوبي. أوه ماي جاد، بعدها بانت كرشتي. مرة رحت المطعم مع خويي، خلصني أكل وجينا نطلع. خويي احتاج الحمام حق المطعم، والغبي كان رافع ثوبه استعداد ودخل على المطبخ حق المطعم على باله الحمام. عمال المطعم يناظرونه باستغراب، الحمار يتلفت يمين يسار يحاول يستوعب انه انه في المطبخ مو الحمام، وطلع من المطبخ يتأكد انه ما حد شافه، وشافني منهار ضحك عليه. والله هذه تصير. شوفوا، هي صح علامة الحمام موجودة المفروض، بس انا من جدة في مرة رحت ابغى اغسل وابغى الحمام، وكم من جدة راح ادخل حق المطبخ. في مرة كان عمري 8 والإمام يخطب في صلاة الجمعة، وأنا كنت أتابع فيه إلا وسأل، ولكن هو كان يتعجب في نفس الوقت، وأنا زي الحمار ورفعت يدي وجاوبته لا. مرة في حينا زارنا فيل ظريف. فيل لا ليس هناك ما أريد يا برفيل. حلو والله. الاسم ناصر. القصة طيب، كنت أنا ومع أمي وأختي طالعين من بنده، قالت أمي روح ودي الأغراض إلى السيارة، وعطتني المفاتيح. رحت أحط الأغراض، فتحت الشنطة من المفتاح والسيارة مقفلة، حطيت الأغراض وحطيت المفتاح في الشنطة بالغلط، وسكرت الشنطة. وقتها ما يحتاج أكمل، مات يعني النهاية. مرة خلصت تدريب وطلعت من المكان، لقيت سيارة نفس سيارة أمي، ودخلتها لقيت واحدة تقول من أنت، وطلعت كأنه ما صار شيء. يا جماعة تخيلت موقف صار لي أيام أولى ابتدائي. كنت رايح المدرسة ولا يوصلني صديق أبوي، وعنده بنتين في نفس المدرسة، وأنا كنت جالس قدام، إلا فجأة بنته قالت لي قدام أبوها لما أكبر بتتزوجني، وأنا وجهي يحمر مرة وأبوها جالس يضحك. أنا ما في ولا واحدة قالت لي وأنا صغير تتزوجني. مرة كان في عزيمة كبيرة، وكان خالي يناديني، وكان في واحد بجنبه يشبه لي ويعطيه كف يحسبه أنا. أوه، خالي انحرج وقتها، ويوم جيت أنا صفقني. والله إيش ذا، لا تخيل كنت تصفق واحد كف ما تعرفه، يعني حتى تصفق واحد كف تعرفه غلط، بس يا إحراج.
انا مرة فت حمام البنات، دخلت بنت عليا اقول لها روحي حمام النساء، هذا حمام الرجال الله عليك. المهم وانا جالس اغسل جاني الحارس وقال لي انقلع، هذا حمام النساء. وامرأة اللي قلت لها اطلعي كانت ايش؟ شنبه. ايش يعني شنبه؟ المهم جنبه. اوكي المهم اطالع فيها كأني مجنون ولا اعرف شيء، وهذه قصتي. حبيبي حياك الله، تعال انضم للنادي عندنا، انا معاك، قد صار لي ذا الموقف. طيب القصة هذه من بريفن، يقول لك قصتي مع أول إبرة عضل. كان عندي ألم مرة قوي من بطني لظهري، رحت المستشفى أفحص كل شيء تمام، الدكتورة تتأكد تفحص بعدها طلع عندي التهاب في الزايدة. المهم بعدها حولتني الغرفة ثانية آخذ إبرة، وهنا المصيبة. رحت هناك ورفعت الكم حق الثوب على اساس باخذ الابره من يدي، والممرضه كانت هنديه جلست تطالع فيني وتقول هذا ابره مو هنا من هنا. وبس والله اخذنا الابره الحمد لله صار عافيه. الف سلام الف سلام، ما تشجر. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كان يوم من اسوأ الايام لاخوي، كنا رايحين نرمس مع جدتي. ايش يعني نرمس؟ وكان عمي موجود، فكان عمي يبي يمتحن اخوي، فقال له ممكن باكر تيجي تساعدني وتحلب بدال التيس. الو اوكي. فاخوي جلس يقول لعمي انه ما يعرف، ومع مرور الوقت يصير اهلي كلهم حضروا معانا، واخوي جلس نص ساعة يفكر كيف يحلب التيس، يعني انه كيف يحلبه، يقنع عمي انه ما يعرف، ان عمي قال تيس. فحاولت انا اخبره وعمي نازعني، ولما اخوي لما عرف صار وجهه قوس قزح ورب احراج. قصده انه التيس يعني ما ينحلب، ولا دقيقة خلنا نبحث وارجع لكم. التيس الذي يدر حليبا، اردنيون يحلبون تيسا. لا ينحلب اوكي، بس هو ما عرف الطريقة، حسبت انه يعني جاب له مثلا ثور وقال له حلبه، عرفتم؟ في مرة كانت حياتي تعيسة، ولكن بعد اكتشاف لشخص لديه وجه كل قمر يدعى بندر تحولت حياتي إلى الأفضل. والله إني أحبك حبيبي، والله أحبكم، الله يسعدكم. كنت أنا وأبوي وأخوي وصاحب أخوي في استراحة صاحب أبوي، أوكي، وصاحب أبوي كان عنده كلب. المهم كنا نلعب كورة وفجأة الكلب طلع من القفص، ما أدري كيف، وانا اطالع في الكلب معطيها وضعية القوي. اذا انت رجال تعال، اذا انت رجال تعال. الا واطالع وراي ما في ولا واحد، كلهم هربوا. اوه ماي جاد. واجري والكلب ورايا، وابوي شافني وجاني ومسكني ورماني الجهة الثانية وانعض ابوي. وات دام يا البطل. وجاء صاحب ابوي رجع الكلب مكانه، وهذا دليل انه الاب يخاف على ولده. دام. كنت في رحلة مدرسية اسمع موسيقى واغني، الا خويي يشوف شيء ورايا الا هو المدير. بسم الله الرحمن. فجأة يا جماعة تخيلت كذا زي الاشرار اللي يطلعوا ورا وظل. مرة كانوا الطلاب السويديين قاعدين يسوون مسرحية، لأن خلصنا دراسة وكانت المسرحية سامجة. لما خلصوا صاروا يطلعوا قدام ويسألوا الطلاب. أنا كنت خايف يسألوني لأني ماني فاهم السؤال أصلا، لأن وقتها ما كنت يعني مرة جيد بالسويدي. حلو. سألوا أكثر من طالب وأنا حسبت يسألوا عن المسرحية، وكلهم قالوا جيد إلا أنا دودة مسوي فيها عبد الرأي. وثبت لهم وقلت لا مو حلوة، مع اني مو فاهم السؤال اصلا. قاموا استغربوا وسألوني مرة ثانية وقلت لا مو حلوة. كل اللي بالقاعة ضحكوا، فوق 200 شخص ضحك، واخوياي صاروا يسووا لي هاي فايف. ولما طلعت من القاعة طالعت فيني واحدة من المدرسين وضحكت وقالت مو عاجبك تدريسنا ها؟ لا الله لا يوفقهم. كل التسليك والمدح بالمدرسين عشان يزود لي علامات راح على الفاضي. اوه ماي جاد، لا يقطع شكلك يا اخي. ايش ذا انت مواقفك؟ الحلقة الماضية سروالك انشق، وذي الحلقة فشلت. لا
اوكي يا جماعه، هنا وصلنا لنهايه الفيديو. اتمنى انكم استمتعتوا معي بقصص المتابعين المحرجه. اذا كان عندكم قصص حياكم الله ادخلوا الديسكورد عندي، راح يكون في روم للقصص، بس انتم ادخلوا يعني وبس. لا تنسون تقيمون المقطع وتعطوني لايك، واللي مو مشترك اشترك. ومع السلامه، نشوفكم في الفيديو الجاي. مع السلامه. حلو والله. حلو هذه.